بسم الله الرحمن الرحيم. تسجيلات السلف الصالح للصوتيات والمرئيات والبرمجيات تقدم هذا الإصدار لفضيلة الشيخ الدكتور محمد إسماعيل. الدرس 14. إن الحمد لله نحمده على نعماه ونصلي ونسلم على عبده ورسوله محمد الذي اختاره واجتباه وأحبه وارتضاه وعظمه وكرمه ورفعه على من سواه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هداه. أما بعد، فقد انتهينا في مدرسة بحث هجر القرآن الكريم إلى همة السلف في تعلم القرآن وتعليمه. يقول في المطلب الأول وهو علو همة المعلمين، يقول: الهمة رزق من الله تعالى، والله يبسط رزقه لمن يشاء ويقدر، ومن حكمته سبحانه أن فاضل بين خلقه في قواهم العملية كما فاضل بينهم في قواهم العلمية. ولقد فقه السلف الصالح عن الله تعالى أمره وتدبروا حقيقة الدنيا ومصيرها إلى الآخرة، فاستوحشوا من فتنتها، وتجافت جنوبهم عن مضاجعها، وتناءت قلوبهم من مطامعها، وارتفعت همتهم على السفاسف. ولقد حفلت تراجمهم بأخبار زاخرة تشي بعلو همتهم في الثبات على دين الله، وقوة عزيمتهم في حمل راية الدين وتبليغ العلم الشرعي لطلابه. وجلوس معلم القرآن السنين الطوال لتعليم الناس القرآن وتبيين معانيه وأحكامه ليس بالشيء اليسير، فهو يحتاج إلى تضحيات جسام وهمة عالية وتفريغ للأوقات وصبر ومصابرة. ورغم ازدحام أوقاتهم بأعباء ومسؤوليات كثيرة يحتاجون إليها، كان تعليمهم القرآن شغلهم الشاغل. هذه بعض النماذج المنقولة عن السلف الصالح تبين علو همتهم في تعليم كتاب الله تبارك وتعالى. يقول محمد بن كعب القراظي رحمه الله تعالى: جمع القرآن 5: معاذ بن جبل، وعبادة بن الصامت، وأبو الدرداء، وأبي، وأبو أيوب رضي الله عنه. فلما كان زمن عمر كتب إليه يزيد بن أبي سفيان: إن أهل الشام قد كثروا وملأوا المدائن، واحتاجوا إلى من يعلمهم القرآن ويفقههم، فأعني برجال يعلمونهم. فدعا عمر 5 فقال: إن إخوانكم قد استعانوني من يعلمهم القرآن ويفقههم في الدين، فأعينوني يرحمكم الله ب3 منكم إن أحببتم، وإن انتدب 3 منكم فليخرجوا. فقالوا: ما كنا لنتساهم، هذا شيخ كبير، يعني أبو أيوب كبر في السن، وأما هذا أي أبي فسقيم أي مريض. فخرج معاذ وعبادة وأبو الدرداء رضي الله عنهم أجمعين. فقال عمر: ابدأوا بحمص، فإنكم ستجدون الناس على وجوه مختلفة، منهم من يلقن يعني يفهم ويحفظ، فإذا رأيتم ذلك فوجهوا إليه طائفة من الناس، فإذا رضيتم منهم فليقم بها واحد. يعني تحروا البحث أولا عمن يفهم ويتقن الحفظ السريع، فإذا رأيتم ذلك فوجهوا إليه طائفة من الناس، بعدما يحفظ ويتمكن وجهوا إليه طائفة من الناس يعلمهم، فإذا رضيتم منهم فليقم بها واحد، يعني واحد من 3 يبقى فيها في حمص، وليخرج واحد إلى دمشق والآخر إلى فلسطين. قال: فقدموا حمص فكانوا بها، حتى إذا رضوا من الناس أقام بها عبادة بن الصامت، وخرج أبو الدرداء إلى دمشق ومعاذ إلى فلسطين، فمات في طاعون عمواس، ثم صار عبادة بعد ذلك إلى فلسطين وبها مات، ولم يزل أبو الدرداء بدمشق حتى مات رضي الله تعالى عنهم أجمعين. من ذلك أيضا تأسيس مدارس وحلق تحفيظ القرآن الكريم. يعتبر أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه مؤسسا لمدارس وحلقات تحفيظ القرآن الكريم، لأنه تصدر للإقراء في دمشق، وهناك أسس هذا العمل العظيم. عن سويد بن عبد العزيز رحمه الله قال: كان أبو الدرداء رضي الله عنه إذا صلى الغداة في جامع دمشق اجتمع الناس للقراءة عليه، فكان يجعلهم 10 وعلى كل 10 عريفا، ويقف هو في المحراب
يرمقهم ببصره، فإذا غلط أحدهم رجع إلى عريفه، فإذا غلط عريفهم رجع إلى أبي الدرداء يسأله عن ذلك. وعن مسلم ابن مشكم رحمه الله قال: قال لي أبو الدرداء رضي الله عنه: أعدد من في مجلسنا. قال: فجاءوا 1600 ونيفا، فكانوا يقرؤون ويتسابقون 10 فإذا صلى الصبح انفتل وقرأ جزءا فيحدقون به، يعني يحيطون به، يسمعون ألفاظه. وهذا أبو موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أمير البصرة في عهد عمر، لم تمنعه إمارة البصرة وكثرة مسؤوليته من تعليم الناس القرآن. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: بعثني الأشعري إلى عمر، فقال عمر: كيف تركت الأشعري؟ فقلت: تركته يعلم الناس. فقال عمر رضي الله عنه: إنه كيس ولا تسمعها إياه. وذلك لأن الصحابة رضي الله تعالى عنهم قد تشبعوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم الفقه أو الأحكام والآداب المتعلقة بالمدح، فالمدح له فقه وله شروط وله ضوابط، ليس كما يحصل ممن لا يحسنه ولا يجيده. إنه كيس، يعني هذا عمر يقول في حق أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه، إنه كيس، يثني عليه أنه اشتغل بتعليم الناس وتحفيظهم القرآن الكريم. ولا تسمعها إياه، يعني لا تنقل إليه أني مدحته وأثنيت عليه. أما ما يقع في هذا الزمان فلأنه دجل في دجل، الكلام ببلاش ما بيكلفش حاجة، فتجد الواحد منهم إذا أحب شيخه يرفعه إلى أعلى عليين، العلامة البحاث الرحالة الكذا، فيحصل غلو، والتاني يرد عليه كمان بالمثل، كأن الموضوع يدفع معور عن معوري. فهذه ليست أخلاق السلف، لأن الحكمة أساسا من المنع من المدح في الوجه هي خشية حصول الفتنة، فتجدهم يتورطون في مدح أقبح ويقول: لا، مثل هذا لا يخشى عليه الفتنة، يعني هي مدح جديد بشيء هو أقبح وأسوأ مما تورط فيه من الكلام. فلذلك حتى الإنسان إذا كان مادحا لا محالة فإنه يقول: أحسبه كذلك والله حسيبه ولا أزكي على الله أحد. هذا هو أدب الإسلام. لكن يوجد حتى بين السلفيين من يقفزون فوق هذه الآداب النبوية وهذه السنن المحمدية إلى أهواء نفوسهم، فترى الثناء العجيب جدا، كل ينفخ في شيخه الذي ينتمي إليه أو يحبه بطريقة تضره. يعني من الذي لا يخشى عليه الفتنة؟ مين؟ أين خلق هذا الإنسان؟ فهذه من مظاهر انحراف السلفيين عن المنهج السلفي، حتى إن منهم من تجاسر للأسف الشديد ومدح شيخه بأنه قال: ولو حلفت بين الركن والمقام أنه لم تر عينه مثل نفسه ولا هو رأى مثل نفسه، إلى آخر هذا الكلام الملخبط يعني. فمثل هذا غلو قبيح، وطبيعة الإنسان اللي هو بيقبل أن الغلو ده أحد مظاهر الانحراف عن التفكير الموضوعي، يعني أحد أساليب التشوه أو صور التشوه المعرفي أو الخروج والحيد عن الموضوعية، الغلو. غالبا الشخص الذي إذا رضي وأحب يغالي في المدح، إذا سخط على نفس الشخص تجده يغالي في الذم، لأنه مبدأ الغلو موجود. فإذا رضي يغالي في المدح، إذا سخط سيغالي أيضا في الذم، وهذا ما نراه في تعاملات الناس مع بعضهم يعني البعض. أحبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيضك يوما ما، وأبغض عدوك هونا ما عسى أن يكون حبيبك يوما ما. هذه من المظاهر الانحراف عن المنهج السلفي، والتي يصم الناس أذانهم عنها ويخرجون عن آدابها بأعذار واهية وضعيفة لا تخرجهم عن الانحراف عن مثل هذا المنهج العظيم. يعني عمر يخشى على أبي موسى الأشعري رضي الله عنه ويقول: ولا تسمعها إياه، يعني لا تنقل لي هذا المدح. بخلاف طبعا في مدح، في نوع من المدح مدح تربوي، دي قضية أخرى، ولذلك نحن نحتاج إن شاء الله إذا أتت فرصة أن نتكلم في فقه المدح بنوع من التفصيل إن شاء الله تعالى. لكن دعاني إلى هذا الاستطراد قول عمر رضي الله عنه: كيف تركت الأشعري؟ فقلت: تركته يعلم الناس. فقال عمر رضي الله عنه: إنه كيس ولا تسمعها إياه. وعن سعد بن عبيدة قال: وأقرأ أبو عبد الرحمن في إمرة عثمان حتى كان الحجاج، يعني هذه المدة كانت 40 سنة. أقرأ أبو عبد الرحمن في إمرة عثمان، كان يشتغل بتعليم الناس القرآن حتى كان الحجاج، وهذا في البخاري.
ومعنى ذلك أنه علم الناس القرآن في مسجد الكوفة 40 سنة، فقد بدأ يعلم القرآن في خلافة عثمان بن عفان رضي الله عنه إلى أيام الحجاج، وهو الذي روى عن عثمان حديث خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قال أبو عبد الرحمن السلمي: وذاك الذي أقعدني مقعدي هذا. ومعنى قول أبي عبد الرحمن السلمي وذاك الذي أقعدني مقعدي هذا، أي أن الحديث الذي حدث به عثمان اللي هو خيركم من تعلم القرآن وعلمه حمل أبا عبد الرحمن أن قعد يعلم الناس القرآن لتحصيل تلك الفريضة. ومن أجل ذلك أثنى عليه الحافظ ابن كثير ودعا له بالخير، فقال: رحمه الله وأثابه وآتاه ما طلبه ورامه، آمين. أما الإمام المقرئ نافع ابن عبد الرحمن ابن أبي نعيم المدني رحمه الله تعالى، وهو أحد القراء السبعة، أقرأ الناس دهرا طويلا يزيد عن 40 سنة، لأنه ممن طال عمره. وقد ذكر الذهبي رحمه الله عددا ممن أقرأهم نافع، فقال: وأقرأ الناس دهرا طويلا، فقرأ عليه من القدماء مالك وإسماعيل بن جعفر وعيسى بن وردان الحذاء وسليمان بن مسلم، وممن بعدهم إسحاق المسيبي والواقدي ويعقوب ابن إبراهيم بن سعد وقالون وورش وإسماعيل ابن أبي أويس، وهو آخر من قرأ عليه موتا. أما الإمام أبو منصور الخياط البغدادي رحمه الله تعالى، فقد تخرج على يديه عدد كبير من قراء القرآن، وقد وصفه الذهبي رحمه الله بقوله: جلس لتعليم كتاب الله دهرا وتلا عليه وقد لقن العميان دهرا لله. لقن العميان دهرا لله يعني لوجه الله، مكث يعلم فقط العميان، وكان ينفق عليهم حتى بلغ عدد من أقرأهم من العميان 70 نفسا. هو اللي حصل أن من روى هذا الخبر عنه بلغ في العدد وصلوا يمكن 70,000. فالإمام الحافظ الذهبي قال يعني شك طبعا كعادته في النقد أن هذا العدد يكون صحيحا، وقال: ومن لقن القرآن ل70 ضريرا فقد عمل خيرا كثيرا، فلا يحتاج إلى الغلو في العدد بهذه الصورة. وجاء في السير عن السمعاني رحمه الله قال: رؤي أبو المنصور بعد موته. رؤي أبو المنصور، وكان يحفظ الناس القرآن الكريم ويعلمهم القرآن الكريم، فقال: غفر الله لي بتعليم الصبيان الفاتحة. رحمه الله فقط بأنه وغفر له بسبب أنه كان يعلم الصبيان الصغار الفاتحة. غفر الله لي بتعليم الصبيان الفاتحة. أيضا بلغ ورع معلم القرآن من السلف الصالح مبلغا عظيما في عدم أخذ الأجرة على تعليم القرآن. ومن ذلك ما جاء عن أبي عبد الرحمن السلمي رحمه الله تعالى أنه جاء وفي الدار جلال وجزر يعني هدايا، فقالوا: بعث بها عمرو بن حريث رضي الله تعالى عنه لأنك علمت ابنه القرآن، فقال: رده، إنا لا نأخذ على كتاب الله أجرا. وما جاء عن ابن عقدة رحمه الله تعالى أنه كان يؤدب ابن هشام الخزاز، فلما حذق الصبي وتعلم وجه إليه أبوه بدنانير، أرسل له كمية من الدنانير ذهب مقابل أنه علم ابنه حتى حذق القرآن الكريم، فردها، فظن ابن هشام أنها استقلت، يعني ردها لأن ده مبلغ مش كبير يعني استقلها، فأضعفها له، أرسل له ضعف الكمية من الدنانير، فقال: ما رددتها استقلالا، أنا لم أستقلها، ما رددتها استقلالا، ولكن سألني الصبي أن أعلمه القرآن، فاختلط تعليم النحو بتعليم القرآن، ولا أستحل أن آخذ منه شيئا ولو دفع إلي الدنيا. يعني هو يبدو أنه كان يعلم ابنه النحو، ثم الصبي سأله أن يعلمه القرآن، فاختلط تعليم النحو بتعليم القرآن، فخشي إن هو ممكن يقبل على تعليم النحو، لكن لا يقبل أن يأخذ مالا مقابل تعليم القرآن الكريم. يقول: ولا أستحل أن آخذ منه شيئا ولو دفع إلي الدنيا. وقال فضيل ابن جعفر: خرج الحسن بن عند ابن هبيرة فإذا هو بالقراء على الباب، فقال: ما أجلسكم ها هنا؟ تريدون الدخول على هؤلاء يعني على السلاطين؟ أما والله ما مخالطتهم بمخالطة الأبرار، تفرقوا فرق الله بين أرواحكم وأجسادكم، خصفتم نعالكم وشمرتم ثيابكم وجاززتم رؤوسكم، فضحتم القراء فضحكم الله تعالى.
أما والله لو زهدتم فيما عندهم لرغبوا فيما عندكم، ولكنكم رغبتم فيما عندهم فزهدوا فيما عندكم، فأبعد الله من أبعد. أما علو همة المتعلمين في تعلم القرآن الكريم فإن عالي الهمة يجود بالنفس والنفيس في سبيل تحصيل غايته وتحقيق بغيته، لأنه يعلم أن المكارم محفوفة بالمكاره، وأن المصالح والخيرات واللذات والكمالات كلها لا تنال إلا بحظ من المشقة، ولا يعبر إليها إلا على جسر من التعب. لولا المشقة ساد الناس كلهم، الجود يفقر والإقدام قتال. ويدل على تفاوت الهمم أن من الناس من ينشط للسهر في سماع السمر، ولا يسهل عليه السهر في تعلم القرآن العظيم، ومنهم من يحفظ بعض القرآن ولا يتوق إلى التمام، ومنهم من يعرف قليلا من الفقه، ومنهم قنوع بصلاة ركعتين في الليل، ومنهم من يطلب معالي الأمور دون أن تكون له إرادة وسعي في تحقيقها، فهذا مغتر بالأماني الكاذبة. وما نيل المطالب بالتمني، ولكن تؤخذ الدنيا غلابا، وما استعصى على قوم منال إذا الإقدام كان لهم ركابا. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: وقد أجمع عقلاء كل أمة على أن النعيم لا يدرك بالنعيم، وأن من آثر الراحة فاتته الراحة، وأن بحسب ركوب الأهوال واحتمال المشاق تكون الفرحة واللذة، فلا فرحة لمن لا هم له، ولا لذة لمن لا صبر له، ولا نعيم لمن لا شقاء له، ولا راحة لمن لا تعب له، بل إذا تعب العبد قليلا استراح طويلا، وإذا تحمل مشقة الصبر ساعة قاده لحياة الأبد. وكل ما فيه أهل النعيم المقيم فهو صبر ساعة، والله المستعان، ولا قوة إلا بالله. وتعلم القرآن الكريم أشرف ما رغب فيه الراغب، وأفضل ما طلب وجد فيه الطالب، وأنفع ما كسبه واقتناه الكاسب. والمقصود من ذلك كله هو لفت الأنظار إلى علو همة السلف الصالح في تعلم القرآن الكريم وبذل الغالي والنفيس من أجل ذلك. وهكا بعض هذه النماذج، مثلا في الرحلة السفر من أجل تعلم القرآن الكريم. يقول ابن مسعود رضي الله تعالى عنه: والله الذي لا إله غيره ما أنزلت سورة من كتاب الله إلا أنا أعلم أين أنزلت، ولا أنزلت آية من كتاب الله إلا أنا أعلم في من أنزلت، ولو أعلم أحدا أعلم مني بكتاب الله تبلغه الإبل لركبت إليه. وجاء عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: لو أعيتني آية من كتاب الله عز وجل فلم أجد أحدا يفتحها علي إلا ببرك الغماد، يقول بكسر الباء وفتحها، يعني برك وبرك، وكسر الغين الغماد والغماد، وهو موضع أقصى هجر باليمن. لو أعيتني آية من كتاب الله عز وجل فلم أجد أحدا يفتحها علي إلا ببرك الغماد لرحلت إليه. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: لو أعلم أن أحدا تبلغنيه الإبل أحدث عهدا بالعرضة الأخيرة مني لأتيته. العرضة الأخيرة التي عرضها جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم في آخر حياته، أو لتكلفت أن آتيه. من علو همة المتعلمين ملازمة شيوخهم وعرضهم القراءة عليهم عدة مرات، مع العلم بتفسير الآيات وفقه أحكامها ومسائلها. من ذلك ما اشتهر من ملازمة التابعي الجليل مجاهد بن جبر رحمه الله لشيخه حبر الأمة ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ملازمة شديدة. قال مجاهد رحمه الله: عرضت القرآن على ابن عباس 3 عرضات، أوقفه عند كل آية أسأله فيما نزلت وكيف كانت. وقال عبد الله ابن عبيد الله بن أبي مليكة: رأيت مجاهدا سأل ابن عباس عن تفسير القرآن ومعه ألواحه، فيقول له ابن عباس: اكتب، حتى سأله عن التفسير كله. واشتهر عنه أنه أخذ التفسير أيضا عن جملة من الصحابة كابن عمر وجابر بن عبد الله وأبي سعيد الخدري وأبي هريرة وغيرهم رضي الله تعالى عنهم أجمعين. طيب، من أشهر من تلقى عن مجاهد؟ علي بن أبي طلحة. روى السمرقندي في مقدمة تفسيره بسنده عن ابن لمجاهد قال: قال رجل لأبي: أنت الذي تفسر القرآن برأيك؟
فبكى أبي ثم قال: إني إذن لجريء، لقد حملت التفسير عن 11 رجلا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ومن الأئمة الذين اشتهروا بطول ملازمة الشيوخ والإفادة من علومهم نافع ابن أبي نعيم المدني رحمه الله تعالى، حيث قال: قرأت على 70 من التابعين. وجاء في ترجمة علي بن حمزة الكسائي رحمه الله تعالى ما قاله خلف ابن هشام البزار: كنت أحضر بين يدي الكسائي وهو يقرأ على الناس وينقطون مصاحفهم بقراءته عليهم، لأن المصاحف لم تكن منقطة من قبل. وقال أبو بكر محمد بن القاسم ابن الأنباري: كانوا يكثرون عليه حتى لا يضبط الأخذ عليهم فيجمعهم ويجلس على كرسي ويتلو القرآن من أوله إلى آخره وهم يسمعون ويضبطون عنه حتى المقاطع والمبادئ. وعن أبي بكر شعبة بن عياش رحمه الله تعالى أنه قال: اختلفت إلى عاصم يعني ابن أبي النجود نحو من 3 سنين في الحر والشتاء والمطر، حتى ربما استحييت من أهل مسجد بني كاهل، يعني من كثرة تردده عليه. وجاء عن محمد بن علي السلمي رحمه الله أنه قال: قمت ليلة سحرا لآخذ النوبة على ابن الأخرم، يعني هو قام في وقت السحر قبل الفجر بوقت، وقال: أبكر وأبادر بالذهاب إلى الحلقة. قمت ليلة سحرا لآخذ النوبة على ابن الأخرم عشان دوره يبقى بدري شوية، فوجدت قد سبقني 30 قارئة ولم تدركني النوبة إلى العصر، لم يأتي دوره في أن يقرأ عليه حتى صلاة العصر. فانظر إلى هؤلاء الناس يعني وإلى علو همتهم. وعن ابن خزيمة رحمه الله تعالى أنه قال: استأذنت أبي في الخروج إلى قتيبة فقال: اقرأ القرآن أولا حتى آذن لك، فاستظهرت القرآن، فقال لي: أمكث حتى تصلي بالختمة، ففعلت، فلما عيدنا أذن لي فخرجت. وهذا مبدأ مهم جدا في التعلم، أن الإنسان يبدأ أولا بالقرآن الكريم، يبدأ أول ما يتعلم بالقرآن، لأن لو اشتغل عن القرآن لن يعوضه عنه شيء بعد ذلك. لكن إذا بدأ بالقرآن بيسهل حفظ القرآن، ولقد يسرنا القرآن للذكر، فيركز أولا في القرآن ولا يشتت نفسه، فإذا أنجز القرآن الكريم حينئذ ينتقل إلى الحديث أو إلى العلوم الأخرى. يقول: وسمعت فلما عيدنا أذن لي فخرجت إلى مرو، وسمعت بمرو الروذ من محمد بن هشام صاحب هشيم، فنعي إلينا قتيبة. وجاء في سيرة يحيى بن وثاب الأسدي رحمه الله تعالى أنه دخل هو وأبوه الكوفة، وكانت يومئذ حاضرة العلم والعلماء، فطلب من أبيه البقاء بها ليتعلم كتاب الله عز وجل وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، بملازمة حلق أهل العلم فيها، مؤثرا ذلك على الذهاب إلى بلده برفقة أهله، قائلا لأبيه: يا أبت إني آثرت العلم على المال. فأذن له والده في المقام بالكوفة، فأقبل على القرآن الكريم، فقرأه على أصحاب عبد الله بن مسعود رضي الله عنه حيث لم يدرك، فقرأ على علقمة بن قيس والأسود بن يزيد وأبي عبد الرحمن السلمي وغيرهم. يقول: كثيرا ما نقرأ في سير العلماء الكبار أن الواحد منهم قد حفظ القرآن عند سن 10 أو بعدها بقليل، ولكن أن يحفظ القرآن بالروايات 10 فهذا من النادر. جاء في ترجمة زيد بن الحسن الكندي رحمه الله تعالى أنه حفظ القرآن وهو صغير مميز، وقرأه بالروايات 10 وله 10 أعوام، وهذا شيء ما تهيأ لأحد قبله، ثم عاش حتى انتهى إليه علو الإسناد في القراءات والحديث. ينتقل بعد البحث الذي ذكره حول هجر تعلم القرآن وتعليمه إلى هجر تلاوة القرآن الكريم، فيقول فيما يتعلق بمظاهر هجر التلاوة، يقول: هجر تلاوة القرآن في الواقع المعاصر له مظاهر عدة وأسباب أيضا عدة، ربما بسبب الاشتغال بالدنيا أو الزهد في أجر التلاوة أو التكاسل أو الجهل بفضائلها الكثيرة. ومن ذلك من هذه المظاهر الانقطاع عن التلاوة لفترات طويلة، فبعضهم لا يتلو القرآن إلا يوم الجمعة أو في شهر رمضان أو في الحج أو العمرة أو عند نزول مصيبة أو فقد قريب في الصدقات.
قلة التلاوة والزهد في أجرها، هجر التلاوة في البيوت أو في وسائل التنقل المريحة أثناء السفر كالطائرات والسيارات والقطارات والسفن، اعتناء القارئ بالكم دون الكيف أثناء التلاوة، الجهل بأحكام التجويد وعدم الحرص على تعلمها وتطبيقها، عدم الخشوع أثناء التلاوة، ترك الالتزام بآداب التلاوة ومنها اختيار الزمان والمكان المناسبين والاستعاذة قبلها، وحسن الوقف والابتداء والوقوف عند رؤوس الآيات والتسبيح عند آيات التسبيح والتعوذ عند آيات العذاب وسؤال الرحمة عند آيات الرحمة والسجود عند المرور بآية سجدة وهكذا. عدم التزام الأدب في حمل المصحف أو وضعه أثناء التلاوة، عدم تخصيص أوقات لتلاوة القرآن، عدم استشعار فضائل وثمرات تلاوة القرآن، قلة احتساب الأجر وضعف النية في التلاوة، ضعف الهمة وعدم الصبر على هذه العبادة العظيمة، عدم وضوح الهدف والغاية من قراءة القرآن الكريم، جعل تلاوة القرآن وسيلة ومطية لنيل حظوظ دنيوية كالقراءة في المآتم والعزاء وافتتاح الحفلات وسائر المناسبات الشرعية كشهر رمضان، الحصول على شهادات عالية في مختلف التخصصات العلمية والأدبية مع عدم إتقان تلاوة القرآن، تبوء المناصب القيادية في الوزارات والشركات والهيئات والمؤسسات مع عدم إجادة التلاوة، يعني كأنه يشير أنه المفروض أن اللي يوظف في هذه الوظائف أول شيء يكون يتقن أو يعني له حظ من تلاوة القرآن الكريم، مع عدم ذلك يقدح في مسوغات التعيين، يبقى مسوغات التعيين ناقصة إيه؟ أهم مسوغ، مش لما بتيجي وظيفة يقول لك مسوغات التعيين شهادة كذا وكذا وموثقة مش عارف إيه إلى آخره، فكأنه يشير أن المفروض في من يتسنم هذه المناصب العالية أنه يبدأ أولا بإيه؟ بأن يكون له حظ من تلاوة القرآن الكريم. ما يفعله البعض من تلاوة القرآن بقصد تقوية مخارج الحروف لأداء أفضل في الغناء، القراءة بقصد التبرك بالقرآن دون أن يتبع ذلك عمل وتطبيق لما يتلوه. ثم يذكر بعض بدع يعني التلاوة سواء بالزيادة أو بالنقص، فأول ذلك التنطع في القراءة والوسوسة في مخارج الحروف، ومعنى ذلك التعسف والإسراف المتكلف في القراءة، وعدم القراءة بسهولة واستقامة، كما قال تعالى ورتل القرآن ترتيلا، وقال تعالى ورتلناه ترتيلا، وعدم إعطاء الحروف حقها من الصفات والأحكام والخروج بذلك كله إلى التجويد المتكلف. يقول ابن القيم وهو يتحدث عن مصائد الشيطان، يقول ومن ذلك الوسوسة في مخارج الحروف والتنطع فيها. ومن تأمل هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وإقراره أهل كل لسان على قراءتهم يتبين له أن التنطع والتشدق والوسوسة في إخراج الحروف ليس من سنته صلى الله عليه وسلم. البدعة الثانية الخروج بالقراءة عن لحن العرب إلى لحون العجم، واللحن أو اللحن أو اللحانة أو اللحانية هي ترك الصواب في القراءة، واللحن صرف الكلام عن سننه الجاري عليه إما بإزالة الإعراب أو التصحيف وهو المذموم. وجاء أيضا في النهاية اللحن الميل عن جهة الاستقامة، يقال لحن فلان في كلامه إذا مال عن صحيح المنطق. فمعنى لحن العرب أو لحون العرب هي قراءة الإنسان بحسب جبلته وطبيعته على طريقة العرب العرباء الذين نزل القرآن بلغتهم. يقول ابن القيم قال محمد بن قتيبة في مشكل القرآن وقد كان الناس يقرؤون القرآن بلغاتهم ثم خلف من بعدهم قوم من أهل الأمصار وأبناء العجم ليس لهم طبع اللغة ولا علم التكلف، فهفوا في كثير من الحروف وزلوا وأخلوا، ومنهم رجل ستر الله عليه عند العوام بالصلاح وقربه من القلوب بالدين، فلم أر في من تتبعت في وجوه قراءته أكثر تخليطا ولا أشد اضطرابا منه، لأنه يستعمل في الحرف ما يدعوه في نظيره ثم يؤصل أصلا ويخالف إلى غيره بغير علة، ويختار في كثير من الحروف ما لا مخرج له إلا على طلب الحيلة الضعيفة. هذا إلى نبذه في قراءته مذاهب العرب وأهل الحجاز بإفراطه في المد والهمز والإشباع وإفحاشه في الإضجاع والإدغام، وحمله المتعلمين على المذهب الصعب
وتعسيره على الأمة ما يسره الله تعالى وتضييقه ما فسحه. ومن العجب أنه يقرئ الناس بهذه المذاهب ويكره الصلاة بها، ففي أي موضع تستعمل هذه القراءة إن كانت الصلاة لا تجوز بها؟ من ذلك أيضا القراءة بألحان أهل الفسق والفجور. وصف أبو بكر الطرطوشي رحمه الله تعالى حال أصحاب الألحان الذين ظهروا في القرن الرابع أن مقصودهم من قراءة القرآن وسماعه هو الوصول إلى الطرب والنغمات والألحان، لا تدبر القرآن وتفهم معانيه. يقول: فالتالي منهم والسامع لا يقصدون فهم معانيه من أمر أو نهي أو وعد أو وعيد أو وعظ أو تخويف أو ضرب مثل أو اقتضاء حكم أو غير ذلك مما أنزل به القرآن، وإنما هو للذة الطرب والنغمات والألحان كنقر الأوتار وأصوات المزامير، كما قال عز وجل: يذم قريشا وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية. ولذلك لا تتعجب ولا تأخذك الدهشة والحيرة عندما تجد في تراجم بعض مشاهير القراء في زماننا بأنه عارف بألحان الموسيقى والغناء، حتى صرح بعضهم في الإذاعة عندما كان يسأل عن سبب شهرته فأجاب: الفضل في ذلك يرجع إلى تعلم الألحان الموسيقية، ولقد تعلمت السلم الموسيقي من بعض الفنانين. ليس هذا فحسب، ده جاء في وقت من الأوقات في السبعينيات أو أوائل السبعينيات واحد موسيقار يشبه اسمه اسم إمام كبير من أئمة التجديد، الإمام محمد بن عبد الوهاب، فكان عنده مشروع مشؤوم وهلل له البعض أنه يلحن القرآن الكريم والعياذ بالله. فالحمد لله هيأ الله له من خنق يعني دعوته ووأدها في مهدها. من ذلك أيضا قراءة الأنغام والتمطيط، وتسمى قراءة الترقيص لأنه يداخلها أحيانا ركض وركل أي ضرب بالقدمين. وقيل معنى الترقيص أن الشخص يرقص صوته كالمتكسر الذي يفعل الرقص. وقال بعضهم هو أن يروم السكت على الساكن ثم ينفر عنه مع الحركة في عدو وهرولة. قال الشيخ بكر أبو زيد رحمه الله تعالى عن بدعة الترقيص: وكنت أظنها ممن قرض، لكني شاهدتها لدى بعض الطرقية في ساحة مسجد الحسين بمصر عام 91 و300 وألف، وهم في غاية من الاستغراق والاغترار بمشاهدة الناس لهم، فلما ناصحت أحدهم وجدته في غاية من الجهل والانصراف عن النصح. من ذلك أيضا قراءة التحزين والتطريب، وهو أن يترك القارئ طباعه وعادته في التلاوة ويأتي به على وجه آخر كأنه حزين يكاد أن يبكي من خشوع وخضوع. وإنما نهي عن قراءة التحزين والتطريب لما فيها من الرياء من جهة ومن ترديد الأصوات وكثرة الترجعات من جهة أخرى. سادسا قراءة التحريف، ولذلك الأفضل أحوال قارئ القرآن أن يقرأ بطبيعته بتلقائية بدون تكلف، لا أن يتكلف أمثال هذه الأنواع من القراءات، ولا أن يتكلف أن يقلد أحدا، لأننا بنشعر أننا أمام ظل باهت للشخص الذي يحاول أن يقلده. ولكن مع ذلك نحن الحل الأوضاع الموجودة الآن في قراءة القرآن الكريم أن الناس تلتصق بالقراء الكبار، يعني كبير، فخليكم بقى مع الحصري والمنشاوي ومصطفى إسماعيل وعبد الباسط والبنا، العمالقة الذين لم يتكرروا تقريبا خالص، يعني طبعا في القراءة اللي هي التلاوة بتاعت إذاعة القرآن الكريم. فهذا هو الذي تتعلم منه، وهذا الذي يعينك على قراءة القرآن بطريقة صحيحة. من ذلك أيضا قراءة التحريف، وهو أن عددا من القراء يقرؤون بصوت واحد ويقطعون القراءة، فيأتي بعضهم ببعض الكلمة والآخر ببعضها الآخر، فيقولون في قوله تعالى: أفلا تعقلون، أفل تعقلون بحذف الألف، وقالوا آمنا مش وقالوا بيحذف الواو، ويمدون ما لا يمد ليستقيم لهم الطريق التي سلكوها. فهؤلاء المحرفة يحافظون على مراعاة الأصوات ولا ينظرون إلى ما يترتب على ذلك من الإخلال بالثواب، فضلا عن الإخلال بتعظيم كلام الجبار عز وجل. من ذلك أيضا قراءة الترعيد، ومعناه أن الشخص يرعد صوته بالقرآن كأنه يرعد من برد أو ألم أصابه.
ومن المناسب أن أسوق كلاما نفيسا وجامعا للذهبي رحمه الله تعالى، وهو يندب حال أكثر القراء في عصره. يقول: فالقراء المجودة فيهم تنطع وتحرير زائد، يؤدي إلى أن المجود القارئ يبقى مصروف الهمة إلى مراعاة الحروف والتنطع في تجويدها، بحيث يشغله ذلك عن تدبر معاني كتاب الله تعالى، ويصرفه عن الخشوع في التلاوة لله، ويخليه قوي النفس مزدريا بحفاظ كتاب الله تعالى، فينظر إليهم بعين المقت، وبأن المسلمين يلحنون، وبأن القراء لا يحفظون إلا شواذ القراءة. فليت شعري أنت ماذا عرفت وما علمك، فأما عملك فغير صالح، وأما تلاوتك فثقيلة عارية عن الخشية والحزن والخوف، فالله يوفقك ويبصرك رشدك ويوقظك من رقدة الجهل والرياء. وضدهم قراء النغم والتمطيط، وهؤلاء من قرأ منهم بقلب وخوف قد ينتفع به في الجملة، فقد رأيت من يقرأ صحيحا ويطرب ويبكي، ورأيت من إذا قرأ قس القلوب وأبرم النفوس وبدل كلام الله تعالى، وأسوأهم حالا الجنائزية. وأما القراءة بالروايات وبالجمع فأبعد شيء عن الخشوع، وأقدم شيء على التلاوة بما يخرج عن القصد، وشعارهم في تكثير وجوه حمزة وتغليظ تلك اللامات وترقيق الراءات. اقرأ يا رجل وأعفنا من التغليظ والترقيق وفرط الإمالة والمدود ووقوف حمزة، فإلى كم هذا؟ وآخر منهم إن حضر في ختمة أو تلا في محراب جعل ديدنه إحضار غرائب الوجوه والسكت والتهوع بالتسهيل، وأتى بكل خلاف، ونادى على نفسه: أنا أبو فلان فاعرفوني فإني عارف بالسبع. إيش يعمل بك؟ لا صبحك الله بخير، إنك حجر منجنيق ورصاص على الأفئدة. هذا كلام الإمام الذهبي في بيان زغل العلم والطلب. ولذلك أشار بعضهم فقال: حدود حروف الذكر في لفظ قارئ بحدر وتحقيق ودور مرتلا، فإني رأيت البعض يتلو القرآن لا يراعي حدود الحرف وزنا ومنزلا، فمنهم بترقيص ولحن وضجة، ومنهم بترعيد ونوح تبدلا، فما كل من يتلو القرآن يقيمه، ولا كل من يقرأ مجملا، فذر نطق أعجام وما اخترعوا به، وخذ نطق عرب بالفصاحة سولا، فيا قارئ القرآن أجمل أداءه يضاعف لك الرحمن أجرا فأجزلا. من ذلك أيضا هذه كهذ الشعر، أما هذه حدرا بمعنى إدراج القراءة مع مراعاة أحكامها وسرعتها بما يوافق طبعه ويخف عليه، فلا تدخل تحت النهي. يعني دي إحدى القراءات المشروعة اللي هي الحدر، لكن بيراعي أحكام التجويد. أما الهذ فكما يقرأ الشعر يقرأه بسرعة شديدة دون أن يراعي الأحكام. هناك أيضا القراءة بالإدارة، وهي تناوب المجتمعين في القراءة جماعيا آية أو آيات أو سورة أو سور إلى أن يتكاملوا بالقراءة، وهذا بخلاف الاجتماع المشروع لتدارس القرآن. من ذلك أيضا قراءة القرآن في مجلس شرب الدخان، فقد اشتد نكير العلماء على من قرأ القرآن الكريم وهو يشرب الدخان، أو في مجلس يشرب فيه، وأفردت فيه رسائل لبعض علماء مصر. من ذلك القراءة والإقراء بشواذ القراءات. يقول ابن الجوزي رحمه الله تعالى في سياق ذكر تلبيس إبليس على بعض القراء: فمن ذلك أن أحدهم يشتغل بالقراءات الشاذة وتحصيلها، فيفني أكثر عمره في جمعها وتصنيفها والإقراء بها، ويشغله ذلك عن معرفة الفرائض والواجبات، فربما رأيت إمام مسجد يتصدى للإقراء ولا يعرف ما يفسد الصلاة، وربما حمله حب التصدر حتى لا يرى بعين الجهل على ألا يجلس بين يدي العلماء ويأخذ عنهم العلم. ولو تفكروا لعلموا أن المراد حفظ القرآن وتقويم ألفاظه، ثم فهمه، ثم العمل به، ثم الإقبال على ما يصلح النفس ويطهر أخلاقها، ثم التشاغل بالمهم من علوم الشرع. ومن الغبن الفاحش تضييع الزمان فيما غيره الأهم. قال الحسن البصري: أنزل القرآن ليعمل به،
فاتخذ الناس تلاوته عملا، يعني أنهم اقتصروا على التلاوة وتركوا العمل به. من ذلك أيضا جمع القراءات في مجلس واحد، فيقع بعض القراء في نوع من الرياء والسمعة والمباهاة حين يجمع بين قراءتين فأكثر في آية واحدة في الصلاة أو خارجها في مجامع الناس، وليس من ذلك بيانها في دروس التفسير وإظهار وجوه القراءات من المعلمين للمتعلمين. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: أما جمعها أي القراءات في الصلاة أو في التلاوة فهو بدعة مكروه، يعني يبدأ في مجلس أو في الصلاة بقراءة المفروض أنه يتم بنفس هذه القراءة. أما جمعها في الصلاة أو في التلاوة فهو بدعة مكروهة، وأما جمعها لأجل الحفظ والدرس فهو من الاجتهاد الذي فعله طوائف في القراءة. وقال الحصري رحمه الله تعالى، وهو الشيخ محمود ابن خليل الحصري رحمه الله تعالى شيخ المقارئ المصرية، ولد سنة 35 و300 وألف، وكان صاحب مخارج قوية وذا صوت رزين، وكان ممن يتبع السلف الصالح في طريقتهم في قراءة كتاب الله تعالى، فما يحيد عنه قيد أنملة. وهو أول من سجل المصحف المرتل للإذاعة، وأول من أوفد بعثات دينية بالخارج لتلاوة القرآن الكريم في العالم الإسلامي. توفي سنة 41 وألف رحمه الله تعالى. يقول الشيخ الحصري: فليعلم إخواننا القراء وفقهم الله أن الله تعالى قد حملهم أمانة تلاوة كتابه، وألزمهم فيها التأدب بآدابه والاتباع لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها، والنهي عما فيه إخلال بحقها أو ابتداع فيها. والقراءة سنة مأثورة، وجعل جزاء تقصيرهم في ذلك مضاعفا بقدر ما منحهم الله من العلم بأحكام التلاوة. لذلك أدعوهم هداني الله وإياهم إلى القيام بحق كتابه، وترك ما اعتادوه في هذا العصر من الجمع بين القراءات في المحافل، فإنه كما نص عليه الأئمة الثقات وهم القدوة في هذا الشأن بدعة مستحدثة غير معروفة لا عند السلف ولا عند الخلف. البدعة 13 قول السامع للقارئ الله الله، فهذه ألفاظ شريفة ينبغي ألا يوظفها السامع للقارئ، والمطلوب هو التدبر والاستماع والإنصات، كما قال تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. من ذلك أيضا التزام قول صدق الله العظيم بعد التلاوة، فقول القائل صدق الله العظيم هو في نفسها كلمة حق، لكن لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قالها بعد الانتهاء من تلاوة القرآن مع كثرة قراءته وسماعه للقرآن صلى الله عليه وسلم. وكذلك لم يعهد عن الصدر الأول أنهم كانوا يتلفظون بذلك عند الانتهاء من تلاوتهم، ولم يعرف ذلك عند السلف الصالح من بعد الصحابة. فالبدعة هي التزام هذا الذكر، لكن إنسان يتدبر في آية ويقول صدق الله العظيم كتدبر من التدبر ما في مانع، لكن أنه يحافظ عليه ويلتزم بحيث كل ما قرأ يختم بقوله صدق الله العظيم. فالتزام هذا الذكر صدق الله العظيم بعد قراءة القرآن التزام مخترع محدث لا دليل عليه، وكل محدث في العبادات فهو بدعة. ثم يذكر بدع قراءة الفاتحة، من ذلك قراءة الفاتحة بنية قضاء الحاجات وتفريج الكربات وهلاك الأعداء. قراءة الفاتحة عند شرط خطبة الزواج، واعتقادهم أن قراءتها عهد لا ينقض، أو أنها تعدل 44 يمينا. وده للأسف شائع حتى بين بعض المتدينين، يقول لك قرأنا الفاتحة وإمتى تقرأ الفاتحة إلى آخر هذا الكلام. هذا كلام ليس له أي أصل في الدين، فاستعمال الفاتحة في مثل هذا مما لا أصل له، بل هذا من البدع. ويعتقدون أيضا أن قراءتها في الخطبة عهد لا ينقض، أو أنها تعدل 44 يمينا، ولذلك عندهم تعبير يقول لك فسخ الخطبة، هي الخطبة عقد عشان يفسخ. فهذا من التعبيرات المترتبة على اعتقادهم أن الفاتحة دي من شعائر الزواج، هذا لا أصل له في الدين إطلاقا. قول بعضهم بعد قراءة القرآن الفاتحة، يطلب من لما يقول الفاتحة القارئ يبقى اللي قاعدين يقرؤون الفاتحة، هذا أيضا لا أصل له في الدين. قول بعضهم الفاتحة على روح فلان عند أي مناسبة. قراءة الفاتحة بعد الدعاء من البدع. قراءة الفاتحة بعد صلاة الفريضة. قراءة الفاتحة جهرا بعد التسليم من صلاة الجنازة وعند رأس الميت.
يخلصوا الجنازة يقول الفاتحة يا جماعة للروح المتوفى. طب ما أنت كنت تقريها في داخل الصلاة، قراءة الفاتحة جهرا بعد التسليم من صلاة الجنازة وعند رأس الميت، والمناداة بقراءة الفاتحة عند المرور بالمقابر. قرأت في بعض الجرائد منذ زمن بعيد عن إحدى المطربات المشهورات أنها كانت قبل ما ترفع الستار وتغني تقرأ الفاتحة كي تنجح يعني الأغنية. فهذا من الاستهزاء بالدين، يعني استعمال الفاتحة في مثل هذه الأشياء هذا أيضا من الاستخفاف بشعائر الله سبحانه وتعالى. فكيف الفاتحة في شيء فيه يعني عبث وله مثل هذه الطريقة. كذلك من البدع قراءة القرآن عند القبر. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: والقراءة على الميت بعد موته بدعة. ويقول ابن القيم: وكان من هديه صلى الله عليه وسلم تعزية أهل الميت، ولم يكن من هديه أن يجتمع للعزاء ويقرأ له القرآن لا عند قبره ولا غيره، وكل هذا بدعة حادثة مكروهة. بلا شك ولله الحمد يعني من ضمن الأثر الميداني للدعوة السلفية السنية أمثال هذه البدع، وذات بدع الجنائز الآن هي في طريقة إن شاء الله للاندثار يعني. لكن من قبل كان الأمر في غاية الصعوبة، الناس كان لا يمكن أن تستوعب عدم وجود سرادق مثلا ووجود أشياء معينة من السنة يعني، ولله الحمد أحياها الإخوة الأفاضل في الدعوة وأحدثت فعلا تأثيرا في الناس. فينبغي المواظبة على يعني دعوة الناس إلى التزام السنة والتحرر من البدع في مثل هذا، فإنه الآن ولله الحمد وصف الغربة في هذه الأحكام قل كثيرا عن ذي قبل. يقول الألباني رحمه الله تعالى: وقراءة القرآن عند زيارة المقابر أو عندها لا أصل له في السنة، إذ لو كانت القراءة مشروعة لفعلها رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلمها أصحابه، لا سيما وقد سألته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وهي من أحب الناس إليه عما تقول إذا زارت المقابر، فعلمها السلام والدعاء، ولم يعلمها أن تقرأ الفاتحة أو غيرها من القرآن الكريم. فلو أن القراءة كانت مشروعة لما كتم ذلك عنها. كيف وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز كما تقرر في علم الأصول، فكيف بالكتمان؟ ثم ينتقل إلى ذكر أسباب هجر تلاوة القرآن الكريم. يقول هنا في المقدمة: كثير من المسلمين هجروا تلاوة القرآن هجرا لم تعرفه الأمة من قبل، فربما تمر الأيام والأسابيع بل الشهور على بعض أبناء أمة القرآن وأمة اقرأ من غير أن يفتح مصحفا أو يقرأ آيات من كتاب الله تعالى سوى التلاوة أثناء الصلاة، على الرغم من حرصهم الشديد على قراءة الصحف والمجلات ومتابعة الفضائيات بلهف وشوق، والتي تعرض أخبار أهل اللهو والفساد. وكم من بيوت خربة وصدور جوفاء تعيش بيننا ولا تدري عن هذا الخراب شيئا. ثم يذكر أسباب هجر تلاوة القرآن الكريم، فيذكر أولا الانشغال بالدنيا، ثم يذكر ضعف الهمة حتى لا يمسك الشخص المصحف يعني أياما عديدة. فإذا ضعفت الهمة عن مطلب من مطالب الدنيا فهذا هين، لكن أن تضعف عن طلب من مطالب الآخرة فهذا من يعني الأمور المستقبحة. يقول ابن القيم وهو يتحدث عن ضعيف الهمة، يقول: لا شيء أقبح بالإنسان من أن يكون غافلا عن الفضائل الدينية والعلوم النافعة والأعمال الصالحة، فمن كان كذلك فهو من الهمج الرعاع الذين يكدرون الماء ويغلون الأسعار، إن عاش عاش غير حميد، وإن مات مات غير فقيد، فقدهم راحة للبلاد والعباد، ولا تبكي عليهم السماء ولا تستوحش لهم الغبراء. وهذا الصنف شر البرية، يضيقون الديار ويغلون الأسعار، وعند أنفسهم أنهم يعلمون، ولكن ظاهرا من الحياة الدنيا، وهم عن الآخرة هم غافلون، ويعلمون ولكن ما يضرهم ولا ينفعهم، وينطقون ولكن عن الهوى ينطقون، ويتكلمون ولكن بالجهل يتكلمون. ثم يذكر أو يشير إلى علاج ضعف الهمة في تلاوة القرآن الكريم، فيقول إن العلاج هو المداومة على تلاوة القرآن الكريم، حتى ولو كان الإنسان يداوم على قدر قليل، يعني قليل يداوم عليه خير من كثير يقطعه. واستدل بقول النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بما تطيقون فوالله لا يمل الله حتى تملوا، وكان أحب الدين إليه ما داوم عليه صاحبه. يقول ابن الجوزي: إنما أحب الدائم لمعنيين:
أحدهما أن المقبل على الله عز وجل بالعمل إذا تركه من غير عذر كان كالمعرض بعد الوصل فهو معرض للذم، ولهذا ورد الوعيد في حق من حفظ آية ثم نسيها، وإن كان قبل حفظها لا يتعين عليه الحفظ ولكنه أعرض بعد المواصلة فلاق به الوعيد. وكذلك يكره أن يؤثر الإنسان بمكانه من الصف الأول لأنه كالراغب عن القرب إلى الله عز وجل، ولهذا قال صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عمرو: لا تكن مثل فلان كان يقوم الليل فترك قيام الليل، وذلك لما فيه من معنى الإعراض. والثاني أن مداوم الخير ملازم للخدمة، فكأنه يتردد إلى باب الطاعة كل وقت فلا ينسى من البر لتردده، وليس كمن لازم الباب يوما دائما ثم انقطع شهرا كاملا. أيضا من هذه الأسباب الجهل بثمرات قراءة القرآن الكريم من رفعة الدرجات، وأنه يكتب له بكل حرف حسنة والحسنة بعشر أمثالها، وأنه تظله الرحمة ويحاط بالملائكة وتتنزل عليه السكينة، وأن رائحته ومذاقه أيضا كالأترجة، وأنه لا يحزنه الفزع الأكبر إلى غير ذلك من فضائل قراءة القرآن الكريم من رفع الدرجات وحصول الخيرات. من هذه الأسباب تقديم العلوم الأخرى على القرآن الكريم، وهذا من تلبيس إبليس على بعض الناس. يقول حذيفة رضي الله عنه: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. حدثنا أن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال ثم علموا من القرآن ثم علموا من السنة، وهذا فيه إشارة إلى أنهم كانوا يتعلمون القرآن قبل أن يتعلموا السنن، ثم علموا من القرآن ثم علموا من السنة، فهذا دليل على أنه ينبغي الإنسان أن يقدم علم القرآن الكريم على علم السنة، أو حفظ القرآن على الانشغال بالسنة. فعدم المنهجية لدى كثير من طلاب العلم وعدم التلقي عن العلماء يجعلهم يتخبطون في الطلب حتى يقدموا كلام البشر على كلام رب البشر، ويقبلوا على حفظ المتون في شتى الفنون وما حفظوا كلام الله الذي هو أساس العلوم وأمها وأهمها، وما هكذا فعل السلف الصالح ولا هذه طريقتهم في طلب العلم. يقول شعبة بن الحجاج رحمه الله تعالى لأصحابه: يا قوم إنكم كلما تقدمتم في الحديث تأخرتم في القرآن. ليس هذا طبعا ذما للاشتغال بعلم الحديث، لكن المقصود أنه كلما تقدمتم في الحديث انشغلتم به وقدمتموه على القرآن كلما تأخرتم في تحصيل القرآن الكريم. يا قوم إنكم كلما تقدمتم في الحديث تأخرتم في القرآن، لأنهم لم يراعوا الأولية، وهي أنهم يبدأون أولا بالقرآن الكريم ثم بعد ذلك يثنون بالحديث الشريف. ودخل بعض فقهاء مصر على الإمام الشافعي رحمه الله تعالى المسجد وبين يديه المصحف فقال لهم: شغلكم الفقه عن القرآن، إني لأصلي العتمة وأضع المصحف في يدي فما أطبقه حتى الصبح. وسئل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى عن الذي يقدم في الطلب، حفظ القرآن أو العلم؟ فأجاب قائلا: أما العلم الذي يجب على الإنسان عينا، اللي هو الفرض عين، كعلم ما أمر الله وما نهى الله عنه، فهو مقدم على حفظ ما لا يجب من القرآن، فإن طلب العلم الأول واجب وطلب الثاني مستحب، والواجب مقدم على المستحب. وأما طلب حفظ القرآن فهو مقدم على كثير مما تسميه الناس علما، وهو إما باطل أو قليل النفع، وهو أيضا مقدم في التعلم في حق من يريد أن يتعلم علم الدين من الأصول والفروع، فإن المشروع في مثل هذا في هذه الأوقات أن يبدأ بحفظ القرآن، فإنه أصل علوم الدين، بخلاف ما يفعله كثير من أهل البدع من الأعاجم وغيرهم، حيث يشتغل أحدهم بشيء من فضول العلم من الكلام أو الجدال والخلاف أو الفروع النادرة أو التقليد الذي لا يحتاج إليه أو غرائب الحديث التي لا تثبت ولا ينتفع بها، وكثير من الرياضيات التي لا تقوم عليها حجة، ويترك حفظ القرآن الذي هو أهم من ذلك كله. فهي مسألة أولوية أن يقدم القرآن على ما عدا من العلوم، وليس إهمال
العلوم الشرعية الأخرى. يذكر أيضا من هذه الأسباب الحروب المعلنة على القرآن الكريم واللغة. ثم أذكر تصريحات بعض أعداء الإسلام ضد القرآن الكريم، كما قال جلادستون رئيس وزراء إنجلترا في أواخر القرن الماضي. وقف في مجلس العموم البريطاني وقد أمسك بيده القرآن المجيد، وصاح في أعضاء البرلمان قائلا: إن العقبة الكؤود أمام استقرارنا بمستعمرتنا في بلاد المسلمين هي شيئان، ولا بد من القضاء عليهما مهما كلفنا الأمر. أولهما هذا الكتاب أي القرآن. وسكت قليلا بينما أشار بيده الأخرى نحو الشرق وقال: وهذه الكعبة. وقال أيضا: ما دام هذا القرآن موجودا في أيدي المسلمين فلن تستطيع أوروبا السيطرة على الشرق ولا أن تكون هي نفسها في أمان. وقال: لن تستقيم حالة الشرق ما لم يرفع الحجاب عن وجه المرأة ويغطى به القرآن. أيضا يرتبط بالمؤامرة على القرآن الكريم التآمر ضد اللغة العربية، لأنها هي اللغة التي يتوقف عليها فهم الدين واستيعاب أحكامه وتعاليمه. يقول أحد الغربيين: متى توارى القرآن ومدينة مكة من بلاد العرب فيمكننا حينئذ أن نرى العربية يتدرج في سبيل الحضارة التي لم يبعده عنها إلا محمد صلى الله عليه وسلم وكتابه، ولا يمكن أن يتوارى القرآن حتى تتوارى لغته. الحاكم الفرنسي في الجزائر يقول في ذكرى مرور 100 سنة على استعمار الجزائر، يقول: إننا لن ننتصر على الجزائريين ما داموا يقرؤون القرآن ويتكلمون العربية، فيجب أن نزيل القرآن العربي من وجودهم ونقتلع اللسان العربي من ألسنتهم. ويقول المسمى اللورد كرومر: جئت لأمحو ثلاثا: القرآن والكعبة والأزهر. وكان الجندي الإيطالي يرتدي لباس الحرب قادما لاحتلال بلاد الإسلام وهو ينشد أنشودة كانت مشهورة بأغنية الفاشيست، كانت الجيوش الطليان تترنم بها في برقة وهي تسير مدججة بالسلاح. يقول: يا أماه أتمي صلاتك ولا تبكي بل اضحكي وتأملي، ألا تعلمين أن إيطاليا تدعوني وأنا ذاهب إلى طرابلس فرحا مسرورا لأبذل دمي في سبيل سحق الأمة الملعونة ولأحارب الديانة الإسلامية، سأقاتل بكل قوتي لمحو القرآن. من أساليب الأعداء في محاربة القرآن الكريم ولغته ازدراء حفظة كتاب الله تبارك وتعالى والعلماء والدعاء وتصويرهم بصور قبيحة تشكل حواجز بينهم وبين الناس. أيضا السخرية من اللغة العربية لغة القرآن الكريم ومهاجمتها من حين لآخر، والدعوة إلى العامية وإحياء اللهجات المحلية ورفع شأن اللغات الأخرى، مما يؤدي إلى إهمال تدريس اللغة العربية حتى ينشأ جيل يجهل القراءة في المصحف الشريف ولا يكاد يقرأ سطرا واحدا صحيحا، مع حصوله على أعلى الشهادات وإتقانه العديد من اللغات الأخرى، ولا حول ولا قوة إلا بالله. هي المفروض يقول إيه؟ إن الله وإنا إليه راجعون، لأن هي كلمة لا حول ولا قوة إلا بالله يعني كلمة استعانة وليست الاسترجاع. إغراق المجتمعات المسلمة بالحشد الهائل من الصحف والمجلات التي تبعد عن الله وتقرب من الشيطان على أنها حمالة للكذب قتالة للوقت. تدمير عقيدة المسلمين وأخلاقهم من خلال البث المباشر والقنوات الفضائية. فهذه الأساليب لا شك أنها كان لها دور في إشغال المسلمين عن كتاب ربهم بمتابعتهم لهذه القنوات الفضائية وتلك الصحف والمجلات، فهجروا تلاوته فضلا عن هجر أحكامه وآدابه والعمل بما فيه. هذا ما تيسر الكلام فيه هذا المساء. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. جزا الله فضيلة الشيخ خير الجزاء، ونسأل الله جل وعلا أن يرفع مكانة الشيخ في المهديين وأن يجعله علما من أعلام الهدى والدين. ولا تنسونا وتنسوا الشيخ من دعوة صادقة بظهر الغيب، وتقبلوا تحيات إخوانكم في تسجيلات السلف الصالح بالإسكندرية. هاتف رقم 0349476562، والتليفون محمول 01016411980.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.